السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم دايرين؟ كي راهم والدين؟ ان شاء الله تكونوا كاع بألف خير وعافية. صلوا على النبي. جاءنا شهر رمضان، شهر الخير الغفران البركات، ورمضان حنا مشدولة بشهر قبل ما يجي كأي ضيف كريم. وانا كانوا خاصني نزور حماعين، وكان خاصني اشوام وبراءة ميكسور. قلت اروح الارتيس بالك كاش نصير فيه، بصح ما صدتش اللي بغيته. كما كنتم تشوفوا هادو لي كيسي نديرو جوله غير صغيره فيه، ومنها لي بوتيك. هذا الكوطوي شوفوا كي شباب تاع الديكوراسيون بونطون بلاستيك، روعه عجبوني. اذا غادي نشوفوا فيه جوله قصيره. هذه الجهة تاع لي جوي، شوفوا تاع البنات لي بوبي شابين، وجهة تاع الشاشة اوسي لي جوي. وهادو الكتب تاع الطبخ، واحد اللي يبغي يتعلم الطبخ، وثاني اللي يكون متعلم يبغي يزيد يتعلم حاجات لي زاستوس جدد. وهذه الجهة تاع كنت تشوفوا غير البلاصة عاديين، يعني مشيت تم كاش معايا بزاف فيه. وغير هذا الطبسي هذا في الخضر اللي كنت تشوفوا فيه 27,270 دينار. اذا ما تجي قلت شوي بزاف وقلت نخرج. ولسيدنا رمضان كانت خاصتني طابلة باش الافطار. هي لشيتها جاي شابة ظريفة صغيرة، هي والكراسة كلفوا لي 3000 دينار جزائري. وشيت هذا الطرشون تاني غادي نقطعه قطع وغادي نخيطه لكم. اذا هادو هما القطع اللي درتهم لي، كاش ما نلبسو بهم بوطاجي، طابلة، الفريجيدار، حاجة نقية. غادي نخيطها بهذيك تاع البرودوي. علاه؟ باش ما نتنيهاش على زوج، باسكو الكيتان هذا تخشين، نتنيها غير على مره. وندير هذاك ونخيط انا كيما راني خيطتهم باش ما يتفزرليش ويخرج لي الخيط تاعهم. مشيت هاد العناب ثاني خيطتها ثاني، درت لها سفيفة على الجوانب باش تاني ما تقطعليش. صبت هذه السفيفة عندي زيادة، قلت نديرها وصافي نقيسها. سمحوا لي انا راني نصور وانا نخيط الميم طون. وها راني خيطتها. شوف كي جات شابة على الطابلة، حاجة شابة بروبر. هي لا فينيسيون تاعها. هذه لاناب كما كنتم تشوفوا اونفير راها غالبا عليها. وهنا غادي نقول لكم بعض المشتريات اللي كانوا خاصيني، كيما هذا الطوبسي تاع البرقوق، شيت كلشي في البلون وكسرته بهذوك زوج غرفيات في الفيغ. هذا الطوبسي تاع بنديره السلطه ولا كان يدير الحوت تاني. وشي تاني غرفيات زوج في الخضر، يعني انا وبنتي فقط. وشي تاني دوك زوج طباسة المعرفين. زوج طباسة تاني، البلا صار تاني في البلان. وشي تاني هذاك الطبسي الكبير، بلا تاني هذاك نحط فيهم يعني قاعد دير السك في رحبة، ومنه الواحد يدي ويحط في جهته، يعني كيما العقودة، البوراك. اذا راكم تلاحظوا راهم كاع في البلون. وان شاء الله غادي ندير مشتريات اخرى في يعني في الغوز، يعني ندير نوعين باش نبدل بيناتهم، يعني بزاف بركه الواحد ما يكثرش وما يبدلش.
شهر رمضان ليس للتبذير. وتاني نوريكم كيف الحطة. غادي تحطي البلا هذاك التحتاني الصغير، من بعد يجي فوقه هذاك المغرف، من بعد تجي فوقه الغرفية الخضراء، يعني يقول لك العين تاكل قبل الفم. والنظرة اللي تكون شابة سيدنا رمضان. إذا تلقيت تاني أوكازيون شابة، هي هادو طباسة واحد 6 بياس، هادو هما ب20 فقط، ب20,000. يعني طباسة شابين كيما في سيدنا رمضان نستعملوهم باش نديرو فيهم الشامية ولا الزلابية ولا في الأيام العادية تاني تحط فيهم الكاطو، لي طرونش تاع الباتيسري، أي حاجة. إذا عجبوني شكلهم شباب وظراف. هادو هما من 6 قطع. وتاني شيت هاد السكرية عجبتني، انا ما عنديش سكرية هكا بزاف، جاية مكورة شابة ظريفة. شيتها نسحقها. شريت هذا اللي كاين اللي يدير فيها لي زيبيس، كاين انا بندير فيها التمر، ندير فيها الزيتون هكا كوتي تاع السلطه، كاين هو باش الزيتون. وشريت تاني هاد الفول يتعاوني في الكوزينه، الصحه اللي حبلتها معايا. وشريت هذا الطبق باش ندير فيه طبعا المطلوع، كون عارفين شهر رمضان نعجنو بزاف. شريت كيما قلت لكم براكاس، برا ميكسور، هذه لقيتها في واحد المحل مولينكس، شريتها ب400,000 400,000. غادي خرجها نوريها لكم. فيها 3 بياس 3 قطع. اذا هذا البرا مع هذا القوطه كيما راكم تشوفوا تاعه بلي ميزور، مع التات تاعه موتور في لي ميزور، والبرا تاعه. هذا هو نوعية مولينكس، غادي نركبها لكم هكا. اذا هادو حاجات نسحقوهم في الكوزينه ويعاونونا. نعاود نردهم في بلاصتهم، نديرو في لاباط. راكم عارفين ما عنديش وين نحطهم، ما عنديش كوزينه، ان شاء الله ربي يفرج علينا بالسكن يا رب، كل محتاج يا رب، كل مغبون. اذا هذا هو البراميكسر تاعي اللي شريته ب400,000. نحطه على جهة، نخوي الطابلة. الشيء الثاني هذا الأشوار كولار غوز
تاني مليح مفيد. يطحن الكاوكاو حتى دايرين حتى القهوة، يطحن اللحم، يطحن لي فروي لي ليغوم. يعني الحاجة مليحة يستحق الواحد في الكوزينة تاني. باش يضرب 200 ميل. معليش قلت الا كاش ما الا شد لي كان بها، ما شديش نحاولوا تاني نشرو اخر، نشوف ان شاء الله نوعيه اخرى مليحه. هي هادو الصوالح يلقى لهم الصحفيط، يلقى الواحد ما يكثرش عليهم يدين. ها هما لي لام تاعها 4، فيه 4 تاع لي لام، وفيه هذاك البلاع تاعه، وفيه هذا الراس موتور، والموتور فيه زوج نيفو تاع الفيتاس، الان والدو. اذا هكا يركب. ها وينه الرشوار تاعي. هو تاني نعاود نرده في لابواط تاعه. ان شاء الله يدخل علينا هذا الشهر الكريم بألف خير وعافية ان شاء الله، موجودين غير مفقودين بإذن الله. إن شاء الله تغفر ذنوبنا وتقبل منا يا رب. وشي تاني هذا تاع الفلان 6 فيها 6 بياس. الفلان حاجة ساكرة في رمضان، حنا لازم نديرو الفلان. هادو هما فيهم 6 تاع لي بياس. شتا ب 250 دينار جزائري. كما كنت تلاحظوا كاع معينين راهم بالابيض وكسرتهم بالاخضر. ان شاء الله دوك ندير لكم فيديو واحد اخرى على اللون الوردي باذن الله. هكا لونين نفوتوا بهم رمضان، يعني الواحد ينوع شويه وما يكلفش روحه الواحد، يعني على حساب طاقته. هادو هما تاع الفلان. وشي تاني هذا واحد الغراف، هذا الغراف بكيسانه 6 شيتهم في الاخضر 20 ميل ايضا. اذا يدخل علينا ان شاء الله رمضان بالصحه والهنا. ونشكركم على المتابعه، ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.